to play fair, and you cheated. والله ما خميت والله ما خميت والله ما خميت والله ما عملت حاجة ما عملتش حاجة والله. هاي نانسي كيم مش معملش حاجة والله ما خميت. ناين ايه دي بتقولي استخبى يا جدعان. اعمل ايه اعمل ايه اعمل ايه اروح فين دي بتقولي استخبى هاي نانسي كيم ايه اروح فين اروح فين اروح فين اروح فين. لا والنبي بالله عليكم بالله عليكم لا انا خايف الف حوالين نفسي اروح فين. انا رجعت حوالين نفسي تاني صح دلوقتي بطلع لها صح دلوقتي بطلع لها ولا اروح فين. هتسمع صوتي افتحوا الباب ده بتقول لي استخبى المفروض لعبه الاستغمايه بتقول لي العب استغمايه. وبعدين بقى انا ماشي صح كده ولا ايه؟ يا رب يا رب يا رب يا رب الخض لا الخض بسرعه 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 يا نهار ابيض يا جدعان ايه الخض اللي اتخضتها ده يا جدعان. سو يا رب سو يا رب لا بالله عليكم ماشي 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 انا والله العظيم ما عارف انا ماشي فين ولا رايح فين ولا جاي منين واصلا انا ماشي صح ولا افتح انا وصلت لهنا روح فين استخبى يعني ولا ايه. طب ايه ايه في حاجه هنا بتتعمل في حاجه بتتعمل بتتشد حاجه بتتشد ايه ايه ايوه صح صح كده صح كده صح كده صح كده اه تاني مش تاني صح مش تاني مش تاني لا ما هو مش في حاجه هنا بتتشد وبعدين اروح فين هفتح الباب هتخض صح افتح الباب هتخض خضتش الحمد لله الحمد لله ماشيين صح يا رب اكون ماشي صح يا رب يا رب اكون ماشي صح يا رب يا رب اكون ماشي صح هتخض صح ما تخضتش يبقى هتخض دلوقتي انا عارف انا عارف العاب بنت ال... ها هنا ايه الغاز بسرعه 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 انهي واحده انهي واحده احمر اصفر ازرق اخضر احمر اصفر ازرق اخضر صح احمر اصفر استنوا استنوا احمر احمر اصفر صح ازرق اخضر ازرق اخضر اي يا رب اكون صح يا رب غلط غلط طب اعمل ايه دي حل ازاي ده يا جدعان هروح فين هروح فين والله العظيم اللعبه دي يعني انا يا جدعان مش قلت لكم كل ما تتزنق بص فوق اروح فين هنا ايه هفضل متشعلق ولا ايه استنوا كده يا جدعان استنوا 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 هو مكتوب بصوا واحد احمر واحد احمر صح واحد احمر واحد ده احمر واتنين ازرق تلاتة ايه تلاتة اخضر اربعة فين في اربعة لو في اربعة يبقى النظرية بتاعتي صح اربعة هناك ايه اصفر يبقى ايه احمر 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 ايه احمر ايه احمر احمر ازرق احمر ازرق اخضر اصفر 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 يا رب يكون النظرية صح يا رب يا رب اخضر اصفر يا رب يا رب صح يا ابن اللعيبه قرص بسرعه بسرعه دي حمامات دي ولا ايه بسرعه يا ابن اللعيبه انا بص فوق مفيش بص كل ما تزنق ابص فوق كل ما تزنق ابص فوق يا ابن اللعيبه لا والنبي بالله عليكم لا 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 يا نهار ابيض يا نهار ابيض اروح فين هو انا هجري ده كله من تاني اروح فين طب وبعدين يا جدعان ما هو البتاع دي مقفوله ده مقفول طب خليه مفتوح نخليه مفتوح يا جدعان نخليه مفتوح عشان لما ايه نروح لها بص بص بنت اللذينه اللي عندي مرعبه هنا الله مرعبه قوي استنوا هي هتنط فين اه قلبي بيهتز قلبي بيهتز قلبي بيهتز هتيجي دلوقتي اطفو عليك اطفو عليك يا بنت اطفو عليك دي ماشيه بالراحه يا والنبي يا والنبي والنبي لا لا ايه ده ايه ده منين جبت منين روح فين يا ربي بالله عليك بالله عليك اروح فين اروح فين ما الباب مقفول اروح فين ما هو مفيش يعني ما المكان ده بيتقفل ده بيتقفل اه استنوا كده هي كده قالت لي اصلا في الاول العب هايند اند سيك استغمايه طب استنوا كده فهمت فهمت استغمايه طب ماشي استنى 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 تعالوا كده يا بنت اللذينه بتستغفليني استغفليني ماشي ماشي تعالى بس يا جدعان تعالى انا عارف تمامك يا بنت اللذينه انزلي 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 يلا انزلي يا اختي تعالي يا اختي يا رايا تعالي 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 يا رايا يا بنت تعالي بتقرب ولا ايه؟ بتمشي بسرعه ولا ايه؟ بس استنوا استنوا
يا رب يا رب يا رب يا رب ما تخدشني يا رب يا رب ما تخدشني يا رب. هايد اند سيك اهو، انا مستخبي مستخبي اهو، انا مستخبي. هاي هتطلع لي فوق؟ لو هتطلع اطلع لي دلوقتي عشان انا جاهز للخض. انا دلوقتي جاهز ومش هتخض. الصوت راح، الصوت راح، يبقى كده يا جدعان انا هربت صح. طب هو ايه، ننزل يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. بس يا رب يا رب تكون اختفت يا رب. طب انا لما اجري هناك دلوقتي هتنزل لي تاني ولا تطلعني من العدم؟ هي المفروض اجري كده، انا المفروض امشي كده. هي نزلت لي دلوقتي يا جدعان وخضتني بنت اللذينه. ماشي الحمد لله تمام، في السليم في السليم. ماشي احنا خلاص عرفنا دي دي كده دي كده. حلو نطلع فوق مثلا في حاجه. ايه ده بقى؟ طبعا هنسمع صوت كده، ما هو صوت مش هينفع، ما هتيجي هتيجي على الصوت يا عم. دي محرقه دي ولا ايه؟ دي محرقه. افتحوا طيب الباب. هو ايه اللي حصل يا راجل؟ طب ما من بدري فاهم، من بدري. ده ايه؟ كنت احط حاجه هنا، احطها نفسي احطها هنا واحرقها ولا انتحر؟ انتحر وانجز. استنوا كده، طب ده بيتفتح، ده بيتفتح برضو ولا لا؟ ما بيتفتحش. طب ايه المفروض نعمل ايه؟ نحط ايه هنا؟ في حاجه هنا تتحط يعني، نفسي يعني في حاجه تتاخد. والله الهبد ده يا جدعان، الهبد ده اللي يعني اللي بيكسبنا. والله الهبد ده اللي بيكسبنا. معرفش انا خدت ايه، وانا خدت حاجه دلوقتي استخدمها بقى. جير هولد ماشي، ده المفروض ايه؟ ماشي الحاجات دي ملهاش لازمه كده كده. ايه الجير هولد ده بقى؟ اتحط فين؟ يا رب بس ما تهجمش عليا وانا بحل اللغز. هنا مثلا اتك على ماوس ولا اتك على اي حاجه يمكن تظبط؟ ما ظبطتش، تظبط تاني. طب دي ايه المفروض بتتكسر دي؟ طيب طب احنا دلوقتي عملنا كده وكده ماشي، ايه اللي بيحصل جوه؟ بتولع تمام. دي استخدمها استخدامها فين؟ اخش اولع وخلاص يا جدعان، انتحر انتحر وخلاص ولا ايه؟ انتحر. هي دي بتولع اهو. طب ايه فقره الهبد؟ فقره الهبد بقى يا جدعان ولا ايه؟ فقره. طب استنى بس كده، نعمل دي كده نور، خلي بها دي تولع لنا كده بتاع. فقره الهبد بقى يا جدعان، احنا دلوقتي معانا دي، دي اكيد دي حل، حلها يعني هنحلها هنا. هي ايه بقى؟ دي دي ايه دي؟ لا مش حاجه دي. دي بتشغلها ايه؟ بتشغل ايه؟ ايه اللي بيحصل؟ بتجر سلسله. هو ده ايه؟ انشور ذا ريز كلير اوف ذا جافي ماشين سيرفيس ريجيك ماشين فاند ليفل شيك وان دامج بليز ريبليس. ايه ده؟ طب اهو استنى كده، ما هو ده مكان البتاع يا جدعان صح؟ طب بس ما بيشتغلش. ده مكان اهو، بصوا اهو ما بيشتغلش. طب ايه؟ روح فين؟ بابجي. بوبي يا بوبي اظبط معاك يا بوبي، مش هينفع اظبط كده. طب نشاك على المكان كله، طيب نشاك على المكان. انت ايه؟ بص يا جدعان فقط الهبد، اهبد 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 هبد بقى، اقعد اتك على اي حاجه واهبد، اتك على اي حاجه واهبد، اتك على اي حاجه واهبد، ليك قدامك اهبده، اتك على اي حاجه اهبد. طب دي حاجه بتشتغل طيب؟ مفيش حاجه هنا بتشتغل؟ مفيش. ما ايه؟ طب هو اكيد الحل هنا، ما بتعملش حاجه. طب هو في تروس اهي، دي ترس، ده ترس، ده مثلا ممكن ناخد الترس ده نحطه هنا، مش عارف. هو كده يعني الحل في في الماشين دي، في المكنه دي، فهي ايه؟ طب ليه اللي تحت مثلا يا جدعان؟ خلينا نفكر يعني دلوقتي اللي تحت دي الباب بيتفتح تمام، دي الباب بيتفتح فيها، ده بنقدر نفتحه عادي اهو ونقفله عادي، ما نقفلوش عادي. اللي فوق بقى ايه؟ هو تقريبا العطله في اللي والله يا جدعان يعني بصوا، هي الهبد والله اسمعوا مني بس، الهبد اسلوب والله، الهبد اسلوب حياه والله العظيم، ويعني ما شاء الله يعني يعني ماشي ماشي. هنشغل دي اهو، ها كده كله تمام. بس المفروض نعمل ايه بقى؟ اللي بيحصل يعني ايه اللي هيحصل؟ هو المفروض هيولعوا في حاجه، في حاجه تولع وانا اعدي. اروح فين؟ اروح فين؟ ماشي وبعدين؟ الباب ده اتفتح مثلا؟
اهو كريتولي حاجة اهي. حلو ماشي، دي اتاخدت اهي، دي المفروض الترس نحطه هنا مثلا. ماشي لعيب، حلو قوي ان هو عاملين كده. ماشي ايوه ايوه كده. تقوم البت جايه ورا جايه ورا على طول، جايه ورا جايه ورا على طول. بص بص دي دلوقتي انا عارف والله، انا والله العظيم عارف، والله العظيم عارف. ده انت لعبه، ده انت لعبه بنت. استخبى فين بقى؟ استخبى فين؟ اخش جوه استخبى ولا ايه؟ قافل بقى عليا. ايوه يا ابن اللعيبه يا قرص، يا ابن اللعيبه يا قرص. والله العظيم يا جدعان لعيب، والله العظيم لعيب وهبيد، يعني مش لعيب بس، لعيب وهبيد. عاش ماشي يلا الاثنين دول زقوا. ماشي حلو قوي، بت هربت الحمد لله. لعيب يا جدعان والله، والله العظيم عاش والله. يعني بصوا كده جت معايا كده حكش ان انا كده يعني فكره هي بتلعب معايا لعبه استغماية هايد اند سيك. يا وليه بقى اسمعي عني، يا وليه بقى، يا ولية بقى بعيد عني، يا ولية اروح فين، يا ولية بعيد عني، يا ولية يا ولية بعيد عني. هو في يا جدعان، هو مراش غيري. ماشي طب وبعدين، ما انا اول ما اشد البتاعة دي هتيجي، من اول ما اشدها كده هتقوم نازلة اهي. ما هي جاية بتيجي بسرعة، ما انا اعمل لها ايه، اعمل لها ايه؟ طيب اروح فين انا؟ اهو اروح كده. بيب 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 بيب. يا نهار ابيض، يا نهار ابيض، يا نهار ابيض. اجري يا قرص، اجري يا قرص، اجري بسرعه. اروح فين؟ ماشي ماشي ده صح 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 والله صح. يا لوي يا لوي، ابعد عني، ابعد عني، مين بيقول عليك؟ لا ما انت ما عندكش اخوات بلاستيك. ده انا اول يا جدعان، هي ادمانها. بصوا بقى يا جدعان هنعمل ايه؟ كده بصوا احنا عاملين كده كده ماشي. نقوم جاري، ايوه جاري كده وكده جامد ماشي. ليه بقى؟ هنسبق، هنسبق البتاع. نقوم ونقوم شادين كده ونجري بقى. فلق فلق فلق. بصوا بس احنا كده سبقنا كده ايه، بدأنا خدنا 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 خلاص. احنا فين فين دي كده كده بس فين فين؟ انا عندي اول مره، انا عندي من اول مره اهو اهو جاي كده. هنلاقي كده جاي كده، بصوا هنبص يمين ماشي، مفيش ايه جاي كده ماشي، في ايد هنا ماشي ماشي. ازاي بقى؟ بص فوق على طول. ما نفعتش ما نفعتش، نجرب تاني ماشي زي ما اتفقنا كده اهو. جايين كده، مع اني انا عملتها والله، جا عملتها كتير. ايه ده؟ انا مش شدتهاش، انا مش شدتهاش. مش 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 كده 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 مش مش ما اعرفش، ما اعرفش والله، والله العظيم ما اعرف. يا فين؟ مش دي ايد ايد اللي خلت انت كده طيب. اوه انا بحب بحب كيف ورايا، كيف ورايا، بالله عليك بالله عليك بالله عليك.
انجز انجز قلبي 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 قلبي. الحمد لله الحمد لله. وقفلي من هنا يا جدعان، الحمد لله والله لعبه محترمه، لعبه محترمه والله. وقفلي من هنا والله، تسلموا يا جدعان والله العظيم، يعني الحمد لله مش هعد كله من الاول. خرابي. طب يا جدعان احنا فهمنا دلوقتي، بسرعه بس كده، بسرعه من النوم، بسرعه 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 بسرعه. ايوه عشان هي بتجري ورايا دلوقتي. هي ايه بتجري ورايا؟ بص انت اللذيذ ده فين جايه. يا رب يا رب. طب انا في كان في ترس يا جدعان اول ما دخلنا. بسرعه يا عم فين الجس اهو ده ده كده كده ماشي. شد بسرعه شد شد شد. ما كلمتنيش وانا ابيض. يا عم انا مصدقت يا عم اني قفلت. يا عم يا عم يا عم يا عم يا عم يا عم الباب يا عم. هو في يا جدعان ده بقى؟ هو بيخلص فيه؟ بيخلص ولا ايه؟ مش هنخلص شكله، مش هنخلص. اروح فين؟ اروح فين؟ يا لعبه يا بنت اللذيذه، لعبه يا بنت اللذيذه والله. مش هتخلص يا جدعان، مش هتخلص. ماشي ماشي ماشي. افتح الباب. فتحش. يطلع فوق. انا قضيت طلوع فوق يعني. طب بالنسبه للقطر يا جدعان اللي احنا المفروض كنا نروح نركبه ده، نظامه مش كان في قطر ولعب وبتاع؟ ماشي حلو. فين بقى القطر؟ اهو اهو رجينا القطر يا جدعان، جينا القطر الحمد لله الحمد لله. ننزل فين بقى؟ ننزل منين؟ انزل منين بسرعه بسرعه؟ احنا المفروض قتلنا الوحش يا جدعان زي البوبي، قتلنا مومي وبوبي الحمد لله. لو في بقى ايه برازر ومش عارف وسيستر هبصه من كده. ماشي ايه ده؟ ولا انتوا ايه؟ حاجة انا؟ انت ايه؟ نعمل ايه بقى؟ ده ايه؟ ده ايه؟ في حاجة انا بتتعمل؟ في حاجة. بص يا عم بص فوق، احنا قلنا ايه؟ قلنا ازاي بص فوق. ايه ده؟ العروسة ايه؟ هاي خدت ايه؟ ايه ده؟ العروسة ايه يا جدعان؟ ايه؟ حررتها؟ حررتها العروسه ايه؟ 1 2 4 3. ايوه ده الكود. ده المفروض تحت ولا ايه؟ هنعمله فين الكود ده بقى؟ احنا كده جمعنا الشفره صح؟ 1 2 4 3. في حاجه من هنا تتعمل؟ ايه العروسه ايه؟ ماشي ماشي دي معانا يا جدعان، دي معانا العروسه دي معانا. وده ايه؟ بيتشد. ده بيتشد. استنوا كده كده مثلا وكده وبعدين بس كده. ده اخرك يعني؟ هو تقريبا تقريبا ده كان كود. ايه ده؟ في حاجه تانية بتتاخد ايه؟ طب دي بتتاخد دي بيها ايه؟ طب ماشي الحاجات دي مش هنستخدمها. ماشي ملهاش لازم. نروح فين بقى؟ عايزين دلوقتي يا جدعان المفروض ننزل تحت بقى صح؟ ننزل تحت. انا خايف يا جدعان. دي تنزلني تحت دي ولا دي تموتني ولا ايه؟ الو انا رحت فين؟ اهو. طب ماشي. ايوه ايوه القطر يا جدعان، اخيرا هنشغل القطر ونهرب بقى من هنا. يا نهار ابيض. افتح يا عم الباب يا عم، افتح يا صاحب الباب بعد اذنك. يا خرابي يا جدعان العروسه يا جدعان احنا حررناها دي، ايه نظامها؟ ما يعني ما تفاعلتش معانا ليه؟ كانت متفاعله. طيب ماشي. تاب. بصوا بقى يا جدعان احنا اول دي الاكواد اهي، احنا جمعنا الاكواد كلها. ماشي ترين كود. ماشي احنا قلنا ايه؟ غير دي كده غير. ايوه ماشي. هي دي الالوان، احمر اصفر احمر ازرق، احمر اصفر احمر دي ازرق. تمام. الارقام الارقام 1 2 4 3 1 2 دي احنا بنتك عليهم تقريبا. بتك على البتاع، بتك عليهم. ايوه ايوه فهمت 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 فهمت. الكود ان انا اتك عليهم. ايوه يبقى اتك على 1 2 4 3. ماشي نتك على دي الاول. 1 2 4 3.
صح. لا تشتغل، اشتغل بقى، اشتغل بقى، امسك لك بايد الاثنين. طيب اشتغل يا عم، اشتغل يا عم، عايز اهرب من هنا يا عم. ايوه ايوه ههرب يا جدعان، ههرب. اخيرا اخيرا اهرب، امشي امشي، ايوه امشي. الله الحمد لله يا جدعان، يا نهار ابيض. اخيرا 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 يا جدعان، ايوه امشي امشي، ما تبصش وراك، ما تبصش وراك، امشي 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 امشي. انا بقول لك اهو امشي على مسؤوليتي، امشي اجري يا عم، سرع شويه سرع شويه يا عم. هو الحاجات دي ايه؟ الحاجات دي ايه صحيح؟ في حاجه دخلتها فورم ريكوست فورم، مش عارف، مش عايزها مش عايزها، حطها غلط. بس اجري اجري، اللعبه تقف كده يعني، مش هتقفل خلاص، اللعبه تقف. انا شغلت القطر، شغلت القطر، في حاجه هتقف. بص في حاجه، في حاجه، في حاجه هتحصل اكيد، في حاجه هتحصل. انا بنت يعني اللعبه ما كنتش، يبقى في حاجه هتحصل. طب ولا ايه؟ ها ها، بوبي ده هتطلع لي منين؟ بوبي نعم. ايوه ايوه، انا انقذتك. دي العروسه يعني صغيره بتكلمني. نعم نعم نعم. جدعان دي العروسه الصغيره، جدعان بتقول لي ان انا العروسه الصغيره بتقول لي انت لعبت معايا ومش عارف ايه وانت انقذتني، بس مش عارف اسيبك تهرب. دي حبستني ليه؟ كنت بفكر في ايه يا جدعان؟ هتعملي فيها ايه بالله عليك؟ انت بقيتي شريرة ليه؟ مش كنت طيبة؟ بقيتي شريرة ليه؟ موداني فين؟ موداني فين؟ والنبي طلعني من هنا، عيل صغير، انا عيل صغير والنبي طلعني من هنا. انت موداني فين؟ مش كنت طيبة وكنت بتقولي لي روح من هنا وروح من هنا؟ ده هي مامي اللي شريرة، انت بقيتي شريرة، هي بقيتك خليتك شريرة انت كمان. يا تشاكي تشاكي تشاكي، ما تسيبنيش يا تشاكي، انت بقى تشاكي تشاكي، سيبني اخرج والنبي، اخرج والنبي. انا انا حررتها يا جدعان، انا اللي خليني احررها، انا اللي خليني احررها يا جدعان. يا موداني فين؟ يا موداني فين؟ طب هو فين يا جدعان الرعب ده يا جدعان؟ لا ابعد بقى، ابعد كده، خليني واقف، خليني واقف. اوقف ده. طيب ستوب ترين، استوب ازاي؟ ما بيستوبش، ما بيستوبش والله، ما بيستوب. اهو انا كنت عايز اعمل ستوب بس قلت خليها ستوب. لا لا مش عايز، مش عايز، مش عايز. في رعب، في رعب صح؟ في رعب. احنا لسه، احنا هي اللعبه مش هتخلص ولا ايه؟ لا خلص اللعبه يا باشا، خلص اللعبه. انا مش، ايوه كده. طب ايه بقى؟ ايه يا جدعان؟ وبعدين إيه؟ اوكي خلاص، ده خلاص يعني. كمان في شابتر تالت كده، في شابتر تالت اكيد، في شابتر تالت كده. يا جدعان بس الحمد لله، الحمد لله اللعبه خلصت يا جدعان، الحمد لله اللعبه خلصت والله العظيم، يعني الحمد لله ان هي خلصت. خرابي الرعب ده، الرعب ده يا جدعان، يا نهار ابيض. بس يا جدعان احنا ليه بنلعب العاب رعب؟ ليه بنلعب العاب رعب؟ ما احنا ممكن نلعب العاب عاديه، ليه نلعب العاب رعب؟ مالها روبلوكس، مالها جي تي اي، مالها ولا حاجات خفيفه مش. الحمد لله يا جدعان كده يا جدعان، شكلها في شابتر ثالث. الحمد لله خلصنا اللعبه، ختمنا الشابتر 2 بنجاح ان شاء الله، في انتظار شابتر 3 يا رب ما ينزل. لان كده يا جدعان شفت يا جدعان قصه، القصه العروسه الصغيره اللي هي تشاكي كانت هي اصلا الطيبه في الاول، هي اللي بتقول لي روح فين واطلع عشان تعرف تهرب من المكان ده، وفي الاخر بقت شريره وبتقول لي لا، جيت اخرج حودت الباب خلتني، خلت القطر يصطدم. بس يا جدعان كان الفيديو خلص، انا في حاجه لايك سبسكرايب عايز اجرب اشوفكم الفيديو الجاي. بيس بيس، انا لعبت لعبه رعب تاني يا جدعان، اضربوني اضربوني بالجزمه.